انت عارف I am، you are، he is، she is، it is، تخربيق. انت عارف ديك الشيء مزيان. كتهضر ب l'anglais؟ ما كتهضرش ب l'anglais، راه بحال الكلمات، قواعد، القواعد، الدارجه. تعلمتيها القواعد؟ الدارجة عارف فيها شي قاعده؟ تلقاش بنادم باغي يهضر ال English بحال الدارجة وكيتعلم القواعد. القواعد نساهم، فاش كتجي تهضر كتبقى تفكر فيهم، ما تبقاش ديرهم، صافي حيدهم. ديك الطرق غير طبيعيه. بغيتي طرق طبيعيه، دخل معنا صاحبي لل groupe. راه عييت ما نقول بنادم دخل معنا لل groupe. اي خاصك دير شي بلانات عرفت، ولكن groupe مهم. بغيتي في 6 شهور تولي تهضر بها، ولا كنتي متقدم في 4 شهور تهضر بها مسرح بلا ما تفكر، دخل معانا صاحبي، دخل معانا لل groupe. ان شاء الله غندير لكم groupe فيسبوك، غنحطوه في الصفحه. فاش غادي نسالي غنحطوه في الصفحه، اللي بغاة يدخل له. اللي بغى ال groupe ديال فيسبوك حتى هو غادي نديرو فيه، ولكن groupe واتساب حسن. هادشي اللي كاين الخوت. انا بغيت نعاون الناس.